السلام عليكم. بالنسبة للاخوان، سوق الثلاث الاربع كرسيف، سوق شوية زايد وزايد بواحد الشيء كبير، لان الكساب مصير وعنده شوية الصير، وهذا العام كان الناس تفاجات على الكثرة ديال الغلا بواحد الشيء كبير. وكنتمناو من المسؤولين يزيدوا شوية في الدعم باش تكون شوية ديال الانخفاض بالنسبة للفلاح يحاول على المواطن. وبالنسبة للاثمنه مختلفه، الاثمنه ديال الحولي مرتفعة بواحد الثمن هائل وهائل بزاف، واثمنه الخروفه حتى هي مرتفعه. بالنسبة للنعجه شوية quand même، ولكن المسكين كيلتجئ للنعجه على ود عنده وليدات ولا على قد الاستطاعة ديالو. وكنشكروا جميع من يشاهد وكنشكروا القناة ونرجو الدعم وشكرا بزاف. كي داير السوق؟ دار عادي. اخويا السوق، شنو نقول لك، شوية وصافي. انتم هادي اللي جبتوا ديال اسبانيا؟ ديال اسبانيا، واه. شحال داير الثمن؟ خويا الثمن دابا واصل من 2500 حتى 3500. كيزعموا عليها الناس شوية في العيد. ايوا شويه، دابا ديال المغرب غالية بزاف، غادي يزعموا عليها، واه. انتم واش طلبتوا هاد السورد ولا شريتوها على اللي جابها؟ لا، حنا شرينا غير اللي جابها. اللي جابها. واه. شروها بالكيلو ولا لا، ماشي بالكيلو. بالراس؟ واه، بالراس. كي داير الثمن دابا؟ الثمن اخويا داير، راني قلت لك واصل الثمن هادو اللي عندكم هنا اللي صورتهم هنا شحال داير؟ دابا الثمن ديالهم واصل 3000. 3000؟ الفرادي، واه. السلام عليكم سيدي، الخير اخويا موجود، والعيد الحولي موجود والحوليه موجودة وكل شيء موجود، ولكن كاين الثمن شويه، كاين الثمن شويه. الخير راه موجود ولكن الثمن موجود، الغلا كاين، الغلا كاين، الحولي الغالي ولكن الخير موجود والثمن، ولكن العياد ما كيشري والو، راه عاد يدور بلاش. الخروج قليل، الخروج قليل اسيدي، ويكون خير ان شاء الله، يلا. الثمن ديال هاد السوق مع السوق اللي فات؟ هاد الثمن شوية طايح في السوق اللي فات. اش كيقول هذا الزين؟ وداك والسوق داكس، ماشي تقول اودي هذا. الخير موجود. والخير موجود، ولكن السوق الخير موجود والخروج قليل، والخروج قليل والسوق داكس. باقي الثمن طالع. وطالع اسيدي. السلام عليكم. ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم كراسفة، ورحنا في السوق الأسبوعي ديال كرسيف نهار الثلاث. بالنسبة للرؤية ديالي كعياد، أن الحاجة الغليظة راه غادية وكتنزل، الحاجة اللي غليظة بزاف اللي كتجاوز واحد 4000 5000 درهم راه زايدة وكتهود، ولكن بالنسبة للحاجة الرقيقة راه ديما في الثمن ديالها، وراه من العام اللي داز وهي غالية، ماشي غير عندنا مناسبة العيد وصافي. ايوا نتمنى كل شيء يعيد وكل شيء يفرح ان شاء الله، وكل واحد يعيد على حسب المستوى ديالو. اخويا اش غادي نقول لك، اليوم السوق متوسط، العياد يعيد باش ما بغى. دابا دخلونا هذا الماء ديال السبونيون هو اللي باش يشجعوا الفلاح باش يبقى السلعة ديال البلاد، راه يجيبوا لنا السلعة ديال برا. دابا تخنا عليك والله، هذه واش كتسعى بها 235 250 260، دابا عطينا 230 235. الدولة باش تدعم الفلاح المغربي يحافظ على السلالة ديال المغرب، راه هادو يجيبوا السلعة ديال الاسبانيول، غادي تلقى هاد السلعة هادي سيفر يجيبوا السلعة ديال الاسبانيول ديال البرتغال هي اللي غادي يعيدوا عليها، ها هي ما بغاتش تبيع هنايا. ايوا السوق شويه، اش غادي نقول لك، السوق الثمن كاين والشاري ما كاينش. ايوا السوق راه راسي، السوق راه كيخلي. هادو راه ساويين 235 الف فرنك الجملة. ايوا البيع دابا ديك 235 راه ما لقيناهاش، السوق حابس. كي داير؟ بخير هاني اخويا. السوق هذا النهار راه شوية طايح، والله العظيم الا طايح السوق هذا النهار. هذه راه الحمد لله اخويا، جينا حنا من تازا. الاسواق بحال بحال، كي تازا كي كرسيف، هذا النهار كرسيف طايح السوق، لا ما كاينش البيع والقضية شوية. هذا ساوي 84، البيع ديالهم كيقول بنادم 90. ايوا وكنتمناو الخير لكل شيء، وبغينا الشعب كله يعيد ان شاء الله بحول الله، نتمناو الخير للجميع. هادشي اللي الحولي راه بدا شوية ديالو مساعد المسكين، راه بدا شوية يهود. هي الخروفه قليله، راه كاع داها الموس، الموس راه ما خلى فيها والو الجزار. الخروف كان يجي غالي ما كانش يبيع وما كانش يدوز في ال marché، فهمت؟ ما كانش يتعلق، اللي قال لك كان يعلق شي خروف يجي قدامي، الجزاره ما كانوش يذبحوا الخروف. لا الخير موجود، الحولي الكافي، ولكن كاين الثمن صراحة تقال، يعني بنادم الثمن ديال هاد الجدي هذا، الجدي راه مزيان دابا، الجدي راه ها هو راه دابا جملة راه 120، وكيقولوا لك العيد راه غالي، والجدي راه تبارك الله 120 سوا اللي ما بغاش يعيد، سمعت؟ والمليح كاين. ها 120. واه 120 راجل، والبيع راني داير البيع 140، وراه المليح ماشي زعما راه شي حاجة خارجه العيد هادو، راه ماشي غادي عاد تدور عاد شي حاجة، ولا راه وصل منا وذبح، راك تشوف السمونيه والمليح وبلديين عاد فيهم ريحه اليازير، سمعت؟ هو واش تبغى؟ الغلم تاع اسبانيول اللي جابوها لنا هذاك دعموه اسبانيول باش يعطيونا الغلم. هذا الدعم اللي كيعطيوه هذا الدولة ديالنا راه شوية معميه، ويدعموا اصحاب البلاد، واصحاب البلاد اللي فرطوا فيهم. والله الا اثرت وما كغلم، الغلم ما كانش كيجيبوا لهم هاد البراهش ما خداماش. هذا الغلم اللي جاي غلم ما عارفين اسمه واكله فين مربيه اسمه باش مداويه باش. هاد الدعم اللي خصهم يعطيوه الدولة خصهم يعطيوه لصحاب البلاد اللي راهم خلاو صحاب الظهر اللي كانوا يمولوا المغرب كله، راهم بغينا تلفوا مساكين ما يلحقوش الماء. جدي هذا العام مزيان، جدي راه الثمن مناسب. هذا عطوني 145. فين الثمن ديالو كاع وصل؟ ايوا راه كيبداو لك من 100، 120، 130 حتى 145. يعني موجود. موجود الخير الحمد لله. اللي كاين هذا العام ماشي بحال العام اللي فات. كاين الخير موجود الحمد لله، ثمن مناسب ماشي شي ثمن اللي غالي، كان في الاول السوق غالي، دابا السوق هو الحمد لله.